عاجل هبوط طائرة فخامة الرئيس عبد الرحيم الملاحي في السعودية لتصحيح أوضاع المغتربين. خلونا نشاهد مأساة المغتربين قبل قرار الرئيس. لا تفكروا ان في يمنيين سالين او مرتاحين في الغربة، اليمنيين كامل بيشتغلوا وبيجدوا ويجتهدوا. لا تودعوا فلوسنا وتدخلونا في مشاكل. شابعين الحياة. اليمنيين عليهم التزامات، عليهم ديون، يخرج يشتغل علشان يعز أسرته. هبطت صباح اليوم طائرة فخامة الرئيس عبد الرحيم الملاحي في أرض المملكة العربية السعودية الشقيقة في زيارة تاريخية تهدف في مقامها الأول إلى حسم ملف المغتربين اليمنيين وتصحيح أوضاعهم بشكل نهائي. وكما أكد فخامة الرئيس عبد الرحيم الملاحي فور وصولها إن كرامة المغترب اليمني هي من كرامة الرئيس شخصيا ومن كرامة الوطن ككل، حيث وجه فخامته رسالة واضحة لكل مغترب يمني على أرض المملكة قائلا: من أراد منكم البقاء في السعودية والعمل بعزة فسنصحح وضعه ليعيش برأس مرفوع، ومن أراد العودة إلى أرضه فنحن اليوم نبني وطنا يتسع للجميع ويحترم الجميع. وكما أصدر فخامة الرئيس توجيهاته الصارمة بالعمل على رفع بصمات الترحيل فورا لإنهاء معاناة المشتتين والمرحلين، مؤكدا أن زمن الرعب على الحدود قد انتهى وأن الدولة هي الظهر والسند لكل يمني.